ما مقتنع بهذا. يلا يلا. صار بعد عربي، يلا عربي. اني احد هسه انا عربي. ممثلين الشعب العراقي. إيه. ودي التيار الصدر. ضد التيار الصدر. يا سنة هاي. ها. يا سنة. 2012. يا. ان شاء الله نجيب الفوز لبلدنا ونهدي لكل الشعب العراقي الحبيب، وبالاخص الى مدينة الصدر. الكاميرا. صور صور صور. يلا صور. اخونا هنا علاء وزن. زاد، عبر عن رايك. علاء. شو تحب تقول علاء؟ زاد يتألم. علاء، شو تحب تقول علاء؟ خوش مقال هاي كاتب. علاء. خوش شو تحب مقال. تقول؟ ولا تيجي الساعة صورناه بس بعيدة. اقوم اصوركم استاذ. كابتن سيد هاشم، مدرب المنتخب الوطني العراقي. حسام. الف تحية حسام. ولا بس راسك صور 10. ما عندك شغله ببالك علاء؟ شد داهية وقفها 10 دقائق. يوسف، طيب الكاميرا تصور شوارع المنطقة هاي، شكو شيء حلو تصوره. شو تسوي؟